بسم الله الرحمن الرحيم يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق كما بدأنا أول خلق نعيده يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق وعدا علينا إنا كنا كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا وعدا علينا إنا كنا فاعلين
كما وعدا علينا إنا كنا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله ما شاء الله سبحان الله